بالنسبة لثاني يوتيوبر هي كانت نارين بيوتي، نزلت مقطع شوية صادم تستعرض به جسمها ورشاقتها، وكان ظاهر هواية من بطنها بسبب الملابس مالتها، ولكن الناس انصدموا من رشاقتها ومن جسمها. راح احط لكم اللقطات تشوفوها واكتبوا لنا بالكومنتات شو رايكم بجسم نارين. Oh my God. لا تعمل.